مش عايز تتجلط ما تتفرجش على الفيديو ده. قلب معانا طيب مين هيخش بقلب معانا؟ انت هتعمل ايه؟ هتعمل ايه؟ ما اتفقناش على ايه ده؟ قلب معانا ايه ده؟ ويقول لك فين اهلها؟ تعال نشوف اهلها. انا كان عندي معزه باخدها واروح الديسكو. ليه كده يا حاج؟ ليه كده؟ ليه كده طيب؟ طب فين بنته طيب؟ صراحة يا بنت عندك حق. يعني انت حقك تعملي كده لما معزة ايه طيب؟ هو انت بتقل من الانثى ليه؟ بتقل من المدام ليه؟ قل منها قوي مرمطة يعني. تعالوا بقى نشوف اللي جايبه اهلها. انتوا اسرة قذرة صراحة يعني. انتوا اسرة قذرة. مش كده.